أحيانا بعد التخطي بيراودني تساؤلات. بكل مرة كنت أتغلب فيها على فترة معينة أرهقتني، إنه من وين إجتني هالقوة والقدرة على التحمل. وأنا بتذكر قديش كانت تقيلة هديك الأيام، وقديش قوة وطئتها كانت قوية علي وعلى أفكاري ومزاجي وروتيني وحياتي كلها. كيف قدرت أطلع منها وأنا هلأ حاليا عم خوض أمور أصعب، ولكني مؤمنة تماما إنه كمان فترة وبتعدي. بس يا ترى كيف قدرت أتخطى المشاعر والمشاكل والظروف الصعبة بعد كل هالتساؤلات اللي كتيرة؟ أيقنت إنه منكتشف مع مرور الأيام إنه برحمة رب العالمين وبلطفه بيهون علينا الحياة بكل مرارتها بطريقة غريبة عجيبة، مغمورة بلطف ورحمة كبيرة ورأفة من رب العالمين رب العباد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيفكم صديقاتي؟ شو أخباركم؟ طمنوني عنكم بالتعليقات. إذا لأول مرة عم بتشوفوا قناتي، انتو يا جماعة اللي دائما المشاهدين الدائمين ولكنكم غير مشتركين وما بتحطوا إعجاب وما بتثبتوا وجودكم بتعليق حلو مثلكم. طيب بدي أسألكم سؤال، ليش انتو بخلة شي؟ انتو شو بتقربوا شي جماعة أبو نجيب؟ يا الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. اشتركوا برضاي عليكم، لأنه بدي أعمل شغلة كتير حلوة بركي إن شاء الله وتشاركونا فيها، وهي فعالية الأسماء. صدقوني مالي نسيانتكم. إن شاء الله مفكرين أنتوا إنه فعالية الأسماء إني بس بذكر أسماء المشتركين المميزين على القناة بكل فيديو، بالقناة بكل فيديو. لا أبدا، كتير حلوة ورح تعجبكم، وإن شاء الله يعني قريبا جدا رح تتنفذ. وهلأ رح تطلع على الشاشة قدامكم أسماء المشتركين الجدد والمميزين، واللي عن جد كتير تعليقاتهم الله يجبر خاطرهم ويجزيهم كل الخير. طبعا بدي رحب بكل مين انضم جديد لعائلتنا الحلوة، وكمان بدي حيي المشتركين القدامى. وعلى سيرة المشتركين القدامى، في متابعة اسمها أم نبيل كانت دائما تعلق لي كل تعليق، وأنا كتير بحبها، وهالمخلوقة غالية على قلبي وكتير دعمتني بأيام عن جد كانت صعبة. وشجعتني اني اقوم ساوي فيديو. انا كنت لسه ما فيني حيل انه اقوم ساوي، ولكن عن جد من تشجيعها وكلماتها المؤثرة قمت. وينك يا ام نبيل؟ طمنينا عنك. اذا انتي عم تشوفي الفيديوهات بس مالك قدرانة تعلقي، طمنينا عنك ولو بكلمة، لأنا كتبت لها تعليق على رد من ردودها أو تعليق من تعليقاتها بس ما جاء وقت يعني. فبتمنى عن جد إنها تكون بخير، والله يا رب يحفظها، استودعتها عند رب العالمين. شو كنت بدي قلكن؟ بدي حابة نوه على شغلة، إنه ببداية الفيديو إنه صراحة إنه الأسماء أو الحسابات اللي مكتوب عليها أسماء شباب، حاولوا مثلا إذا أنتي حسابك أي وحدة عم تتابعني حسابها مكتوب عليه اسم شاب، تكتب لي إنه هي بنت، لأنه كذا يوم يعني صلي كذا مرة عم بحضر حسابات الشباب. إنه معلش يعني صح أنا هلأ عم بنشر على اليوتيوب بس محتواي نسائي بحت، يعني محتوى روتينات، إنه يعني عفوا يعني إنه شو عم بيعملوا الشباب بهون بهدول الفيديوهات؟ معلش يعني عم نتساءل نحنا، جاوبونا يعني. ممكن تطلعوا من القناة يعني من غير مطرود. المهم انه عن جد بستغرب سبحان الله انه هذا المحتوى عاملينه نحنا يعني كنساء لنتعاون مع بعض ونفيد بعض. فبستغرب سبحان الله وقت انه مثلا انه بلاقي شباب انه فايت على هيك محتويات. امبارح شفت شاب فايت على محتوى قناة روتينات، فقلت انه بجوز انه هيك كمان قناتي يكون عم يفوت عليها. هلا بدكم تقولوا لي انه شو يعني بدك تلغي كل الشباب من قناتك؟ والله لو بيطلع بايدي يا ريت. فعن جد اي وحدة مثلا اوقات بتكون وحدة عاملة حسابها من عند ابنها مثلا على اسم ابنها او على اسم جوزها، فايه اكتبوا لي انه اذا انتي حسابك على اسم ابنك او جوزك اكتبي لي انه انا ام كذا او انا اسمي كذا. وكل الحب لكم حبايبي. طبعا خلينا نقول أذكار الصباح، صلنا كذا فيديو ما عم نقولهم. أصبحنا وأصبح الملك لله، الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله الذي آوانا وكم من لا مأوى له. اللهم ارزقنا خير هذا اليوم وخير ما بعده، ونعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما بعده. شو رأيكم بهالفنجان؟ شوف شلون عملت لكم زوم وقربت الكاميرا، يا سلام والله أحلى لقطة. طبعا أكيد إذا حدا مشترك جديد بيكون لاحظ إنه دائما فنجان برغوة وفنجان بلا رغوة. أنا ما بحب الرغوة وجوزي بيحب الرغوة، فلهيك يعني. يا سلام والله العظيم اشتهيت أنا وعم منتج لكم هلا. واو لك شلون عم يطلع منه بخار، يا عيني يا عيني يا عيني. يا الله كذا وحدة صايرة كاتبتلي بالتعليقات إن نتمنى نشرب معك قهوة يا حنان، على قد ما بنحسها بتطلع طيبة وتشهي. هلا أنا وعم منتج والله يعني أمي معلقتلي تعليق نزلت دمعتي منه. إن شاء الله بحط لكم إياه بكرة. فاللهم صل على سيدنا محمد. شو كنت بدي أحكي؟ بدي أحكي عن شغلة، إنه أنا عم بعمل فيديو بمناسبة يعني مولد النبي. طبعا ما في حدا ما علق لي إنه مناسبة مولد النبي بدعة وديري بالك وكذا وهيك شغلات. هلا برجع بحكي لكم بالموضوع. اول شي حابه لكم انه انا صايره ما عم صور كيف بساوي فطور، لانه تصوير القهوه كتير عم ياخد وقت، واذا بدي صور الفطور معناتها بنفطر على وقت الغدا، بدي صور الفطور شلون عم ساوي، وبنفس الوقت بياخد وقت يعني، وحرام يعني مشان اولادي، فبسرعه بساوي وبصور لكم عفوا النتيجه النهائيه. وهون هلا عم صور جنب البيت. هلا بس حبيت لكم انه اللهم صل على سيدنا محمد، انه عم تقولولي بدعة وكذا وهيك شغلات. نحنا هيك شغلات يعني انه هون على فكرة كمان بتركيا بيحتفلوا، عطونا انه من الجامع كعكات بيقولوا عنهم انه قنديل ومناسبات وهيك شغلات، انه بمناسبة مولد النبي. اول شوفوا هنا يا عمري العصافير هدول كتير بيحبون عبيدة وبسام، بيطلعوا كل يوم بيطعمون بيقعدوا بتفرج عليهم، واذا مرقوا من جنب الباب دغري بيسمعوا صوتهم بيقولوا لي ماما اجوا الكوكو سيسان صو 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 صو. ونطلع كلنا والله بنعمل حفلة حتى عشان نطلع نشوفهم وهيك. هلا هيك اوني قاعدين عم نرشش لهم اكلات. سبحان الله على فكرة اذا انتو هيك بتطعموا العصافير كان اللي ابي انه طعميهم وادعي. والله ان شاء الله هيك يا رب الله يهدي بالي وبالكم وفرج هم كل مهموم. المهم انه عم تقولولي انه عيد مولد النبي بدعة. هلا يعني اكيد فتت انا سمعت عم بيقول انه احد الشيوخ انه انكم تعدوا هذا اليوم او الاحتفال فيه عبادة، انكم تعدوا الاحتفال فيه عبادة، هذا شي بدعة اكيد، ولكن انكم مثلا ان توزعوا شي على روح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، او مثلا انكم تذكروا خصاله، تذكروا اشياء يعني من سيرته، فاكيد هذا الشي مو بدعة يعني يا جماعة. ديننا دين يسر مو عسر، يعني انتوا هيك على فكرة عم تكونوا عم تعسروا على حالكم وعلى غيركم وتدقوا بكتير شغلات انه بالدين وهيك. هلا هون اللهم صل على سيدنا محمد جايبين خسة ما شاء الله، شوفوا قديش كبيرة. عم قلكن قال هون انه قال يا جماعة، ما بعرف اذا بعدلكن يا هذا هلا بشوفوا اذا راكز او لا. قال عم قلكن يا جماعة شوفوا لي على هالباقة ما احلاها، ليش دائما العروس بتحمل ورد، ليش ما تحمل خسة؟ ليش تلبس ابيض، ليش ما تلبس اخضر وتحمل باقة خسة؟ مو احلى؟ اي والله عم بمزح معكم، مو تقول يا الله لكو مع عويدة افكارها غريبة ومجنونة. المهم انه انا ان شاء الله عند وعدي انه بدي ساوي فيديو كتير حلو، انا من زمان مخطط له، وذكر الرسول صلى الله عليه وسلم لازم يكون دايما على لساننا. ونحن عنا هيك طقوس وعادات بسوريا كتير كتير حلوة، واجواء كتير حلوة يعني وقت عيد مولد النبي. فاللهم صل على سيدنا محمد. انه شو كنت بدي اقول؟ انه لحظة وقفت تسجيل عشان ما ضل ساعة عم بصفن ويخلص الفيديو. ايه انه عادة اهل الشام، بلاد الشام يعني،
فهن بيذكروا الرسول صلى الله عليه وسلم، بيكسروا من الصلاة عليه بليلة الخميس. ودائما على فكرة انه بتلاقوا انه حتى يعني من وقت ما درج الواتس وهيك شغلات ونت، انا والله دائما بيجيني يوم الخميس انه اكثروا من الصلاة على النبي. يعني دائما صح مزبوط بهي الفكرة معكم انا، انه عم تقولوا لي انه دائما لازم يكون ذكر الرسول على لساننا، مو بس بمولد النبي. مزبوط، بس في ناس بتنسى يمكن تعلم ولادها سيرة النبي. شوف فيها بالعكس، إذا مرة بواحد إنه حاول إنه هو كمان يذكر بالسيرة الرسول صلى الله عليه وسلم، بالسنة تبعه، بطباعه، بخصاله الحميدة والكريمة وأخلاقه العالية، لعله وعسى هيك شوي يعني إنه نحاول نتبع سنة الرسول، نحييها، نمشي على نهجه، نتخلق بأخلاقه، نكون متواضعين مثل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. فيعني أنا ما بعتقد إنه الموضوع لهالدرجة، يعني إنه أنتوا كتير معقدين الموضوع، إنه عم تقولولي مجرد إني نزلت كل عام وأنتوا بخير بالمنتدى عندي بمناسبة الرسول. كتير كتير يعني انتقدتوني بشكل كان هجوم حاد صراحة علي بوقت مو بمحله. فيعني فتت وشفت إنه لا، يعني ورح نزلكن إياها أنا اللي قاله الشيخ بالفيديو اللي حابة أعمله عن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. هلأ مثل ما قلت لكم هذا الفيديو من زمان ببالي، أنا بدي أعمله من زمان، حتى من قبل ما أدخل على اليوتيوب يعني. فبالفعل لما اجى مولد النبي ذكرني فيه، وأنا لو متقصدة أو مشان احتفل بمولد النبي كنت نزلته بنفس اليوم، بس أنا مو مشان هيك. أنا في غاية، يعني كل إنسان له غاية من إنه يذكر الرسول يعني يذكر بذكر الرسول صلى الله عليه وسلم. وبس والله هذا كان رأيي اللي حابة كنت أحكي. وبالنسبة للأمور أو الأحاديث التربوية، في أخت عم تقلي إنه زكاتك حتساوي لنا فيديو عن الأم العصبية كمان. والله هذا الفيديو ببالي، وفي كتير حابة إنه أحكي عن الأم العصبية، فيديو مفصل كيف تتخلصي من عصبيتك، كيف يعني تصيري أم عن جد تفرق معك الحكاية، تصيري تتحولي من أم عصبية إلى أم هادية مع أطفالك، من أم ردات فعلها سريعة وعنيفة مع أولادها إلى أم بالفعل بتتروى وبتعد لل10 قبل ما تخطي أي خطوة تكون ممكن تأذي أولادها وتأذي نفسيتهم وتدمرهم على المدى البعيد وتدمر لهم شخصيتهم. طبعا أنا لما بحب أعمل لكم هيك فيديوهات أنا والله مشانكم، يعني صراحة والله بتندموا. هلا هذا الوقت اللي عم تضيعوه بعيد عن أولادكم، أو بتلتهوا يمين وشمال وشغلات، ولا عم تنتبهوا لهم ولا عم تلعبون، وكتير عم تكونوا عصبيين معهم، والله العظيم هي بكرة بس يمرق الوقت بتندموا صدقوني، لأنه العمر عم يمضى والزمن ما في شي بيرجعه. فخلينا عن جد يكون واعيين وطالما انتو في نية يعني انكم تتغيروا، أكيد أكيد استعينوا برب العالمين. والله ما في شي يعني بيصعب على رب العالمين طالما في نية عندكم. وكمان شغلة تانية كنت حابة أسويلكم الفيديو تبع كيف بنحمي أولادنا من إدمان الهاتف، وكيف إذا ابننا عنده إدمان على الهاتف كيف بنعالجه، شو هي الخطوات. بس إن شاء الله هيك استنوا لتكتروا شوي انتو، يعني اشتركوا، ما عم تشتركوا، يا ترى عم تنشروا لي القناة، يا ترى عم تساعدوني إنه هالقناة تكبر. هلا أنا بيطلع عندي كل نهاية أسبوع إنه كم حدا عمل مشاركة لفيديوهاتي، أي كتير قليل صراحة، إنه بالنسبة للأعداد اللي عم تجي قليلة كتير المشاركات. بتعرفوا بس كنت كمان بدي قلكن إنه هون عم نساوي اللهم صل على سيدنا محمد، اليوم قررنا ناكل أكلة بسيطة وخفيفة نظيفة، أكلة البسطاء والدرويش. هيا الله الأكلة شو كنت آكلها مع أمي. كيفك أمي؟ السلام عليكم كلكن، وجهوا تحية كبيرة ودعم كبير لأم بيسو، أنا أمي أم بسام يعني. وشو كمان إنه كنا ناكلها هي الأكلة، أمي تتذكري كنا هاي ناكلها بالخبزة ومع مخللات اللفت تبعات أمي، ولي يا إلهي عالم آخر، عالم آخر مخللات اللفت تبع أمي. يا أمي شو اشتقت لهم هنن، ومقدوساتك وملوخياتك وكل شي وأكلاتك.
المهم هون عم ندبل البصلة وشوية فلفلة كانت زايدة عندي من الفطور الصبح، ورب البندورة ودبس الفليفلة عفوا. وكان عندي هيك بندورتين شوي رح ينتزعوا، عصرناهم ضربناهم بالخلاط ودلقناهم فوقهم. ايوه رحلة معلم، قصدي روحي لها معلمة. فكري حالي عم حاكي ابو عبيدة. المهم امبارح الساعي انا عم منتج لكم فيديو طلع ابو عبيدة، فقالك ليش ما ندهتي لي؟ كنا قلنا لهم شو عملنا شو سوينا. هلا اللي عم يشوف هاي الاكلة من غير دولة امانة جربوها، كتير كتير طيبة بتعجبكم. هيك حطينا مي بس فلفل وملح، ما بتحطوا له بهارات. وبرغل، بتغسلوه خشن وبتحطوا فوق منه المي. كل كاسة برغل كاستين مي. مو امي اكتبي لنا بالتعليق. هلا اللي يكون عم يشوفني جديد بيقول يا حرام هي ما بتعرف تطبخ. لك والله بعرف اطبخ بس انه عم بنسى كتير. المهم هون وليه هي ايد ابو عبيدة ها مو ايدي، بسم الله ما شاء الله. شوفوا هو اسرع مني. قال لي لك روحي هيك اذا بدنا نستناكي لحتى انتي تساوي لنا السلطة معناتها بنتغدى اليوم. روحي بعد هيك درملي الله مع دواليبك، هاتي شوف انا بقطعه. الله يجزيك الخير يا ابو عبيدة، الله يعافي لنا اياك يا رب. شايفين والله ابو عبيدة ما في منه، ادعوا له امانة هيك الله يعافيه ويشفي. ايه والله. المهم بس انا تبلتها، ديروا بالكم يعني. المهم يا جماعة ثواني شوي، انا والله هيك يعني مالي حابة هيك يروح الفيديو على الفاضي، حابة شوي انه نحكي سوا عن الام العصبية. هيك كم خطوة انه مثلا بركي بفيدوكم. هلا انا صراحة حبيت اذكرن هالكم شغلة لانه شفتن الصبح بفيديو. هلا في مستشارة تربوية عم تطلع لي كذا فيديو صار له إلها، وعم بذكركن يان اوقات بالقناة. عم قلكن سمعت بمقطع وهيك شغلات. ليش؟ لانه قلكن صراحة انا ما بحب اسرق تعب او جهد او محتوى حدا، حرام ما بجوز يعني. ما بحب انه اشكر بما لم افعل. أتحبون أن تشكروا بما لم تفعلوا، أن تحمدوا بما لم تفعلوا، يمكن هيك الآية بما معنى. فحرام هذا شيء ما بيجوز. اما ان شاء الله بجيب لكم اسمها وبنصحكم يعني تتابعوها بشدة. افكارها كتير حلوة بالنسبة للتربية. في باسمها سين وبكنيتها سين سين سين، يعني ان شاء الله بجيب لكم الاسم. المهم عم بتقول انه اذا انتي ام عصبية فلازم يعني تحطي ببالك اول شغلة انك انتي لازم تعملي بدك تعملي مجهود. لازم في شي بدك تشتغلي عليه لحتى انك انتي تبطلي تكوني عصبية. طيب شو هو الشي؟ يمكن انه تبدلي افكارك، انه تدربي دماغك. انه شوفي يعني مثلا لما بيعمل شي ابنك يعصبك، دائما بدك تبدلي افكارك انه لسه هو هلأ صغير بمرحلة انه عم يتعلم، مرحلة انه انا ما لازم هلأ اكون انه عصب عليه. انا رح اعلمه العصبية اذا انا بضل بعصب قدامه، اذا انا بضل بحاسب وبفاتش وبهدد وبتوعد وبضرب وبخبط، انا بكون هيك عم دمر له شخصيته. فتذكري يعني الشغلة اللي علقت بذهني انه تذكروا دائما انه كل ما تصدر منك تجاه ابنك ردة فعل عنيفة، في ملائكة على كتافك قاعدة عم بتسجلك. هلا هاي الكلمة كتير اثرت فيني، وانه هذا الشي رح تتحاسبي عليه وتسألي عنه يوم القيامة، لانه ابنك مو ملكك، ابنك امانة بين ايديكي. ويا ترى هذا الشي اللي انتي عملتيه بيرضي رب العالمين؟ يعني رب العالمين هيك رايدك تتصرفي؟ انتي رب العالمين انه فضلك وجعلك ام لحتى انتي تكوني بهي النفسية مع اولادك، حتى انتي مثلا انه ما تكوني ام مربية، تكوني دائما ام عصبية، همك بس نفسك، همك انتي ما تتعبي، همك انتي ما تعصبي، همك ما تتضايقي. يعني لازم ما تكون هيك نيتك. لازم انتي تشوفي حالك انك انتي الام، انتي المربية، انتي اللي بدك تكوني قدوة، انتي اللي بدك تعلمي وتصبري، انتي اللي بدك تجاهدي نفسك حتى تكوني انسانة حليمة وصبورة على اولادك، مو العكس الصحيح يعني. فالله يرضى عليكم، روقوا طولوا بالكم. والله عظيم بعرف انه قديش عم تنضغطوا، ترباية بدها صبر. مثل ما قلت لكم ان شاء الله فيديو رح اعمل لكم انه
شلون هيك تبطلوا تكونوا عصبيين. وصدقوني انه كله يعني بياخد وقت، ان كان انك انتي بدك تدربي حالك، وان كان لما انتي بدك تكوني عم بتعلمي ابنك شي شغلة، كله بده صبر ووقت لحتى يزبط. واللهم صل على سيدنا محمد. انه شوفوا يعني ما حدا فينا انه كامل، او مثلا انا ما عم قلك انه كل الاوقات انك تكوني انتي مع اولادك مثل السكرة. صح، اوقات الانسان يعني بيطلع عن طوره، بيكون انسان انه واصلة معه لدرجة انه خلاص ما عاد فيه يتحمل، بيقوم بتطلع الفشة باولاده. صدقوني حرام، اولادكم ما دخلون، ما لهم ذنب بضغوطات حياتكم، بمشاكلكم الزوجية، بمشاكلكم الاجتماعية، ما لهم اي ذنب. يعني حرام لا تجعلوهم مفششتكم. حتى لو مثلا انكم غلطتوا معهم، ما في مشكلة ان كان انك تطيبي له هالكسر اللي كسرتي له اياه بقلبه، او تطيبي خاطره. ما في مشكلة انك تعتذري منه، ما في اي مشكلة. ما بتسقط قدرك، ما بتسقط هيبتك، ولا بتسقط قيمتك. بالعكس والله العظيم تتوطد العلاقة بينك وبينه اكتر واكتر. وبعدين يعني صراحة نحن الكبار اذا بتلاحظوا انه نحن اشكالنا مرعبة ومخيفة لما نعصب، فما بالكم انه هالوجوه البريئة عم بتشوف هالتعابير والملامح المخيفة والمرعبة. حاولوا لا تطلعوا بأولادكم، نصيحة لما تطلعوا عن طوركم وبتفلت منكم تعيطوا وبتعصبوا، حاولوا لا تطلعوا بأولادكم، روحوا لغير إرنة. لما حتى كمان بدك تعصبي، حاولي بسرعة اركدي على حالك على المراية وشوفي حالك شلون شكلك. عن جد والله العظيم بنكون مرعبين. انا مجربتها مع اولادي، اوقات لما بدي اكون متعصب عن جد بركض على حالي على المراية، بتطلعوا لي بقول لحالي انه هيك عم بشوفوني ولادي. صدقوني والله العظيم غسلي وشك مثلا. يعني رسول صلى الله عليه وسلم انه وصانا انه ما نغضب لانفسنا، وكمان اذا واحد غضب نتوضى. شوفي اي شي مثلا اذا محتاجة تبكي ابكي ابكي، فرغي كل شي والله العظيم. انه بعدين رجعي لاولادك والله. بس انه بس اذا بتبعدي عن الغرفة وبتتذكري دائما، بتغيري بس تفكيرك تجاه انه الشي اللي عمله لابنك. بس لما بتحطي ببالك انه هو لسه هلا عم بيتعلم، ما بيعرف قد ما كان عمره. والولد بينسى حتى لو قايلتي له الشغلة انه شو منبهتي عليها. والله العظيم نحن الكبار بننسى ونغلط. اذا بدكن اولادكن انه ما يغلطوا ويضل البيت مترتب كمان، وما يغلطوا ولا غلطة، لك لا يعني اذا ما غلطوا ما بيتعلموا. واذا ضل البيت مرتب، فانتوا يعني عدم المؤاخذة بدكن اولادكن يعني يا جدبان يا لبخة يا اما يا معهم اعاقة. اكيد اعوذ بالله، يعني بعيد الشر. بالعكس حرام، هذا الولد اللي عم يتعبك ويلبكك والله العظيم حلم كبير لناس كتير. فاصبروا الله يرضى عليكم وطولوا بالكم. وهي الأكلة البرغل بالبندورة هلأ بده يدوق أبو عبيدة قدامكم. بسم الله الرحمن الرحيم. سرعة أعطينا رأيك سيد أبو عبيدة. يا عين، بسم الله الرحمن الرحيم. سخن سخن سخن. كل سلطة. والله إني ملكة السلطة يا جماعة. ما يا لطيف. خلاص هلا عامر ما عاد يسمع صوته. سخنة عالمية يعني. والله ملكة السلطة أم عبيدة. والبرغل بيطلع معها غير شكل، منغنغ وطيب كتير والله. الله يسلم ايديك. الله يجبر خاطرك. كتير بحب البرغل من تحت ايديها. الله يجبر خاطركم يا جماعة. بار يا عين صبي دمع. هذا الكعكة. هي كعكة. هاي قنديل ماما. كعكة المناسبات طبعا التركية. هذا قنديل شو اسمه؟ المناسبة عندهم هي الأعياد المباركة بيقولوا عنها قنديل. سلم ايدك ابو عبيدة الملك. هاي شو هالانامل. الله خاطركم نتشيون نتشو نحتسي نتشيان نتشيشان. نعم بيتوصي خاطركم. أشهد أن لا إله إلا الله.
شايفين على هالآذان ما أجمله والله. وهيك يعني اكتبوا لنا انتوا بالتعليقات كيف بتحاولوا تخففوا عصبية أولادكم. هل انتوا بتعصبوا ما بتعصبوا؟ شاركوني آراءكم. شو في شغلات نخفف فيها من حدية عصبيتنا وردات فعلنا العنيفة تجاه أولادنا، وهل انتوا بتوافقوني الرأي أو لا؟ وإن شاء الله هيك يا رب الله يهدينا ويعيننا على ترباية أولادنا، وهيك يصبرنا ويحمينا ياهن، يجعل لنا أولادنا قرة أعين، يجعلهم من الناس اللي بتترك أثر وفائدة بالأمة الإسلامية يا رب العالمين. ويعني سبحان الله كل وحدة بتتعب على أولادها، بتتعب على تربايتهم، بتلاقي آخر الشي نتيجة ولا لا؟ لا تقولولي يعني إن شاء الله هذا كل شي انتي عم تتعبي عليه ما في شي بيروح لا عند رب العالمين. انتي بس احتسبي النية عند رب العالمين وهي وقولي يا رب انت هيك توفقني بترباية ولادي. اطلبي العون من رب العالمين، ادعي لأولادك دائما دائما، خلوا دائما يعني لسانكن شغال بالذكر والدعاء لإلكن ولأولادكن. حتى إذا انتي في شغلة حابة تغيريها بنفسك عليكي بالدعاء انه انتي قولي يا رب انت تعيني على اني غير هذا الاسلوب او الطبع مع اولادي، وان شاء الله رب العالمين بيقويكي وبيوفقك وان شاء الله يعني بيصير خير. وحاجة والله العظيم انا فصلت صراحة، بس بدي اقولكم انه شلون انا يعني مشان عنوان اللي هي ما يروح على الفاضي عنوان الفيديو، كيف بلحق اساوي فيديو كل يوم. والله صراحة انه انا كتير عم جور على حالي وعم قاوم كل تعبي. هو طبعا الشكر والفضل لرب العالمين، التوفيق من الله والبركة من الله، بس انه صراحة والله العظيم انا يعني عم قاوم كل شي تعب واخد هيك مسكنات، والنوم تبعي كتير خفيف، يعني اوقات بنام 3-4 وفيق مع اولادي 8-9 ساعات. انتو متخيلين انه بس هالساعات القليلة انا بنام؟ فهيك والله هذا هو السر، مشان هيك بساوي لكم فيديو كل يوم، انه انا ما بنام منيح صراحة، بسهر على الفيديوهات وبسهر على المونتاج وهيك. بس والله حبيت انهي لكم الفيديو بلقطة العصافير. بتمنى انه من اللي اشترك جديد يعني ما بعرف اذا بتلاقوا محتوى اكتر من هيك متنوع والحمد لله باذن الله كمان مفيد بنفس الوقت ما في اللي انا بعرف والله، بس انه هيك الزواقين والراقيين واللي كتير عن جد هن هدول اللي عم بيشتركوا بالقناة. فان شاء الله بتمنى اذا انتو نال اعجابكم تنضموا لهالعيلة الراقية، وما تنسوني انتو متابعيني الثابتين والاصليين لا تنسوني من لايك. صحيح خبروني شو رأيكم بصوت الأذان الجميل، تركت لكم اياه وعدتكم هداك الفيديو اتركه وما تركته لاني حسيت الفيديو طويل. وبس والله استودعكم الله الذي لا تضيع عنده الودائع. اذكروني بالدعوة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله.